اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. هنعمل مع بعض بقى البصل المخلل الجميل ده. البصل ده موجود في السوق دلوقتي، البصل الابيض. انا جبت بصل وجبت ميه. بص بقى هنعمله ازاي. جبت ميه كده على النار، حطيتها غليت معايا، حطيت ربع كوبايه من الخل. غسلت البصل كويس قوي وهنزله بقى في المية المغلية دي. انا طفيت عليها دلوقتي، هنزله في المية المغلية اهو. انا بعمله دلوقتي، كان الصبح يا بنات بدري قوي، فانا هسيبه لحد بالليل في المية دي منقوع فيها، وهنشتغل بقى فيه تاني بعد ما يتنقع في المية اهو. هقفل عليه بقى ونكمل وصفتنا مع بعض. ولو اول مرة بقى تشوفي قناتي اشتركي وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد مني. يلا يا بنات بقى نكمل بقية الوصفة بتاعتنا. كده بعد ما سبته اليوم كله اهو، نبتدي بقى نقشره مع بعض. هنقطع بقى الراس بتاعته كده، ونقطع ايه من تحت برضو، واول قشرة بس يا بنات كده تعينيها اهو. حلو قوي اهو يا بنات. البصل ده بقى بيبقى جميل اهو، هو مخلل كلنا بنحبه وبنجيبه من بره. كل حاجة نعملها بقى في البيت، طالما كل حاجة مشكوك فيها يبقى كل حاجة نعملها في البيت بنظافة كده وانت تبقي واثقة فيها اهو. نقشر بقى كل الكمية اللي معايا. انا معايا ده كيلو ونص اهو. قشر بقى كل الكمية اللي معايا بالطريقة دي، وسهلة خالص وبسيط والله، ما في اي حاجة، مش مستاهلة يعني اهو. بصوا قشروا بقى كله كده بالطريقة دي. اهو يا بنات كده. كده خلصته خلاص يا بنات كله اهو. قشرته كله. هنجيب برطمان بقى كده ونحط فيه اهو. نزلي فيه البصل بتاعك كله. نعمل بقى المحلول بتاعه. انا جبت ازازة كده فاضية، اسهل حاجة بقى ازازة فاضية كده وقمع. نحط الحاجة فيه ونرجها كويس قوي، بعدين ندلقها عليه. معلقة بتاعة الاكل اهي. هنحط 4 معالق من الملح اهو يا بنات. وهحط ربع كوباية تاني من الخل اهو. ومعايا هنا معلقتين كبار من الفلفل الاحمر، مش حار، حلو احمر حلو. وحطيت بص عليه ربع معلقة كده من الشطة. انا مش عايزاه مشطشط قوي، فانت لو عايزاه مشطشط حطي بقى الفلفل اللي هو الاحمر الحار، اطحنيه برضو في الكبة واعملي بيه. بنفس الكوباية هحط 4 كوبايات من المية اهو. 4 كوبايات من المية على على 4 معالق من الملح، على معلقتين من الفلفل الحلو، على ربع كوباية من الخل، على ربع معلقة من الشطة. رجيتهم قوي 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 اهو في الازازة اهو يا بنات. نجيب بقى البرطمان بتاعنا وندلق عليه المحلول ده اهو. بس احط بقى عليه حبة من الزيت كده، نغطي وشه من الزيت كده اهو يا بنات. واجيب كيس كده نجيب بقى من بتاع التلاجة ده، واروح قافلة البرطمان بتاعي كويس قوي عشان ما يدخلوش هوا اهو. بس ما خدش مني وقت خالص اهو. خد حاجة؟ ما خدش حاجة.
جربوه بقى وقولوا لي رأيكم فيه ايه، ولو عجبكم الفيديو لايك وشير للفيديو. اهو يا بنات تحفة بجد.